À l'époque كان كانت مشكل في الارادة السياسيه، في التسيير، كانوا تاكلين على البترول، كانت مليحة الامور في البترول، في المحروقات، donc خلاوه ما دناوش. Et encore, personnellement, l'avis تاعي، هاد العطلة فادتنا heureusement، sinon كنا نغلطوا، كنا نجوزوه n'importe comment à l'époque. اليوم par contre السعر الحديد، les cours راهم ما بين 130 دولار la tonne jusqu'à 160، c'est intéressant. حديد خام. حديد خام، donc اليوم كاين النصف مصنع والمصنع يوصل الى غايه 700 دولار. اي، نهضر لك خام خام، donc déjà هكذا خام فيه فايده كبيرة et ça motive باش ت exploiter، d'autant plus كنا نتكلموا على منجم اللي مصنف كاول عالميا. Le gisement تاعنا، la mine تاعنا، elle est classée numéro 1 au monde en termes de capacité، 3.3 أولى، elle est considérée comme numéro 1 au monde. D'abord سهلة الاستغلال. كاين ناس تقول لك classée الثانية والناس تقول لك classée الاولى، en réalité هي الاولى avec 3.5 milliards de tonnes. و l'accès facile، يعني سطحيا ما فيش difficulté، ما لازملكش de grands efforts باش تلحق ليه. Donc انا personnellement je considère que c'est مشروع من اهم المشاريع في الجزائر pour l'avenir. بربي ان شاء الله يوفيو بالوعود اللي يهضروا عليها، parce que رايح الاستغلال par étapes. La deuxième étape انا تهمني كثير، la deuxième étape اللي تدخل من 2026 وروح اللي بلاصة la barre الفوق، يقول لك on va atteindre 50 millions jusqu'à 50 مليون طن، يعني c'est l'équivalent الى غاية 50 مليون طن. سنويا، même 40، c'est l'équivalent de 7 مليار، 7 ملايير دولار سنويا.